Hi everyone, welcome to Medicine Rallies again. رح نكمل مع diabetes medications. حكينا عن الميتفورمين وحكينا عن ال general rules and ideas about diabetic medication وإزاي بنقسم diabetic medication. وحاليا حنتكلم عن الألفا glucosidase inhibitors and dipeptidyl peptidase inhibitors. dipeptidyl peptidase inhibitors. طيب الفا جلوكوسيديز انهبيتورز اللي هم البوز، اوكي، اللي هم ايكاربوز، فوجليبوز، ميجليتول، ايكاربوز، فوجليبوز، ميجليتول، ايكاربوز، فوجليبوز، ميجليتول. طيب هذول الثلاثه ميديكيشنز بنسميهم الفا جلوكوسيديز inhibitors. I will ask a question. Where do you find alpha glucosidase? You find it where? Excellent. In the GI tract. Yeah? In the GI tract, in the intestine. طيب ايش وظيفه الالفا جلوكوزيديز؟ وظيفته ايه؟ انه بيحول الكومبلكس non absorbable carbohydrate into simple absorbable carbohydrate. اوكي؟ وبالتالي الكومبلكس carbohydrate هنا very large complex carbohydrate حتتحول الى ايه؟ حتتحول الى small simple ايش؟ simple carbohydrate to be absorbed. اوكي؟ اللي بيحصل هو ايش؟ انه ايكاربوز، فوجليبوز، ميجليتول بيعملوا inhibition للالفا جلوكوسيديز، وبالتالي this will not happen انه الكومبلكس كربوهيدرات تتحول الى سمبل كربوهيدرات، ما حيحصل. طيب اذا ما كونت السمبل كربوهيدرات اللي بيحصل انه reduction in the postprandial hyperglycemia. صح؟ يعني ايش؟ يعني postprandial يعني بعد الاكل طبعا، اوكي، بعد الوجبه. فبيحصل ريدكشن ان ذا بوست برانديال هايبرجلايسيميا، وبالتالي لما نسال عن الميديكيشنز اللي بتعمل ريدكشن ان ذا بوست برانديال هايبرجلايسيميا حتقول لي one of them is alpha glucosidase inhibitors. عرفنا ازاي؟ لانه انت اذا قللت الابزوربشن of glucose from the GI tract after feeding يعني of course you will reduce the postprandial hyperglycemia. اوكي، ايه هو السايد افكت تبع الالفا جلوكسيديز انهبيتورز؟ they are very excellent agents، انما بيعملوا يعني the main side effect هو الجي اي side effect. اوكي، the main side effect هو الجي اي side effect. ليه طبعا هذا بيحصل؟ of course لانه بيحصل increased delivery of the carbohydrate اللي هو السمبل carbohydrate الى large bowel. الى مين؟ large bowel. اوكي، اللارج باول بيوصل لها الجلوكوز. لما يوصل الى اللارج باول الجلوكوز اللي بيحصل هو ايش؟ جلوكوز هنا in large bowel بيعمل ايش؟ بيعمل osmotic pull of water. Osmotic pull of water from the intravascular space into the lumen. اوكي، بيسحب الميه من ال intravascular space into the lumen لانه these carbohydrates osmotically active. اوكي، especially in the large bowel. حتسحب الواتر، حتعمل البيشنت ممكن ايه؟ diarrhea and flatulence. diarrhea and flatulence. flatulence ليه؟ لأنه البكتيريا الموجودة في اللارج باول everybody knows إنه اللارج باول فيها a lot of bacteria. طيب هذه a lot of bacteria love glucose and they will ferment glucose. Fermentation of glucose by the bacteria in the large bowel بيعمل للبيشنت ممكن ايه؟ flatulence والdiarrhea due to the osmotic pull of ايش؟ of الwater. طيب الدايبيبتيدايل بيبتيدase inhibitors. ايه هم الدايبيبتيدايل بيبتيدase inhibitors؟ Those are very essential medications وحنقول عنهم انه ليه هم مهمين. طيب اوكي، دايبيبتيدايل بيبتيدase inhibitors هم مين؟ هم ساكساجليبتين، 6-جليبتين، ليناجليبتين، الوجليبتين. ساكساجليبتين، 6-جليبتين، ليناجليبتين، الوجليبتين. لينا جليبتين سهل تحفظها. طيب من اسم لينا. اوكي، 6 جليبتين كمان سهل تحفظ. 6 جليبتين من كلمه من رقم 6. طيب 6 جليبتين I don't know how to memorize it. allogliptin يعني just memorize someone asking يعني calling you and saying hello. اوكي، saying hello. طيب اوكي. طيب فعندنا ايش؟ عندنا الوجليبتين، لينا جليبتين، 6 جليبتين، 6 جليبتين. حلو، رائع. الدايبيبتيدايز inhibitors اغلب الستودنتس بيعملوا ايش؟ they confuse them with GLP-1 receptor agonist. ليه؟ لانه الميكانيزم اوف اكشن فيها كلمه GLP-1 وبالتالي احنا حنفرق بينهم انه ايه؟ dipeptidase inhibitors DDP4 inhibitors. اوكي، افتكروا 6 جليبتين. 6 جليبتين من رقم 6. رقم 6 زي بيكتب كذا. طيب وانس ان انت تقلب رقم 6 اللي حيصير هو ايش؟ لما تقلب رقم 6 وتجي تحطه هنا حيصير كذا. طيب
اذا الدي دي بي، هذه البي الموجوده هنا في الدي دي بي هي السته المقلوبه اللي هي 6 جليبتين. قلبت السته. طيب عشان تفتكروا انه السته جليبتين هو الدي دي بي 4، لما تفتكروا انه السته جليبتين هو الدي دي بي 4 انهبيتور، ما حتنسوا انه السكس جليبتين هو كمان دي دي بي 4 انهبيتور. ليه؟ لانه كل جليبتينز هم دي دي بي 4 انهبيتورز وياي. وبالتالي انا كذا حافظها انه السته جليبتين هي البي هنا، هذه البي هي السته المقلوبه، وبالتالي كل جليبتين هم دي دي بي 4 انهبيتورز. طيب نجي نتكلم عن الدي دي بي انزيم، طيب اللي هو داي بيبتيدايل بيبتيديز. ايه هو الداي بيبتيدايل بيبتيديز؟ داي بيبتيدايل بيبتيديز عباره عن انزيم اوكي بيعمل ايش؟ بيزود اوكي، هو الانزيم ده بيعمل ديجراديشن الى الجي ال بي 1. اوكي ايه هو الجي ال بي 1؟ عندنا حاجه اسمها جي اي بي وعندنا جي ال بي. جي ال بي، جي ال بي 1 وعندنا جي اي بي. الجي اي بي والجي ال بي هذول نسميهم ايش؟ انكريتين. انكريتين اللي هم الاندوجينوس انكريتينز. ايه هم هذول الاندوجينوس انكريتينز؟ هذول substances produced by the intestine okay in response to glucose وياي. لما الانسان in response to feeding in response to carbohydrates وياي، لما الانسان ياكل اللي حيحصل انه ايش؟ حيحصل الجي اي بي والجي ال بي حيفرزوا من الجي اي تراكت من الانتستين. طيب بعد ما يفرزوا الجي اي بي والجي ال بي، اللي بيحصل انه هذول الجي اي بي والجي ال بي حيروحوا الى البنكرياس وحيزودوا الجلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. اوكي طيب المشكله هي ايش؟ انه الجي ال بي يحصل له ديجراديشن، بيتكسر عن طريق الدي دي بي اللي هو داي بيبتيدايل. This enzyme حيكسر لمين؟ الجي ال بي 1. فانا اجي ايش اسوي؟ ببساطه ادي البيشنت one of these gliptins اوكي واعمل inhibition الى this process، يعني I inhibit the dipeptidase from degrading GLP-1. ليه؟ لانه GLP-1 is good، حيزود للانسولين ريليز، كانك مدي البيشنت انسولين اوكي. وبالتالي ولكن في فكره هنا جدا مهمه، please focus with me. الانهبيشن اوف دي دي بي 4 انزيم حيزود لي من الاكشن اوف جي ال بي 1 اوكي، لانه انت عملت انهبيشن للانزيم اللي يعمل ديجراديشن للجي ال بي اوكي. فلما انت تعمل انهبيشن للانزيم اللي يعمل ديجراديشن للجي ال بي، الجي ال بي حيزيد. لما يزيد الجي ال بي حيزود لي البوست برانديال جلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. يعني ايش؟ يعني الانسولين ما حيحصل له ريليز الا اذا كان عند البيشنت ماكل. طيب اذا كان البيشنت ماكل وجبه حيحصل ريليز الى الانسولين لانه it is glucose mediated. الجي ال بي 1 ما يزودوا الانسولين ريليز without the presence of glucose. Glucose has to be present. Glucose must be present عشان الجي ال بي يكونوا effective. عشان كذا الدايبيبتيدايز ما بيعملوش ايش؟ ما بيعملوش هايبوغلايسيميا. دايبيبتيدايز ما يعملوش هايبوغلايسيميا. ليه؟ لان هم بيزودوا الجلوكوز ميدييتد انسولين ريليز وليس الانسولين ريليز. جلوكوز ميدييتد انسولين ريليز، لو الانسولين لحاله ممكن يعملوا هايبوغلايسيميا. طيب فاهمين الفكره؟ اوكي. طبعا of course they will cause inhibition of what? Inhibition of postprandial hyperglycemia. اكيد لان زي ما قلنا glucose mediated insulin release، وبالتالي كل ما زاد الجلوكوز in the blood كل ما زاد الانسولين ريليز. علاقه طرديه وياي لانه it is glucose mediated insulin release. وبالتالي dipeptidase 4 inhibitors حيزودوا الجي ال بي 1 اللي هو الانكريتين، وبالتالي حيزودوا لي البوست برانديال جلوكوز ميدييتد انسولين ريليز. وبالتالي لما يزيد الانسولين ريليز مع زياده الجلوكوز هعمل انهبيشن للبوست برانديال هايبرغلايسيميا. طيب clinical use and high yield facts about DDP4 inhibitors. اوكي ايش المهم about the DDP4 inhibitors؟ نمبر 1 يا جماعه ليناجليبتين ممكن يستخدم في الرينال impairment without adjusting the dose. Again حيسألوكم which one of the following can be used in renal patients or patients with renal failure without adjusting the dose. Without adjusting the dose من دون ما تعدل الجرعة. This is linagliptin. and حنا دائما بنحب ايش؟ بنحب those medications وياي. بتحب الميديكيشن اللي ممكن تستخدمها في الهيباتيك impairment without even adjusting the dose، في renal impairment without even adjusting the dose إلى آخره. linagliptin هو one of the medications في diabetic patients type 2
اللي ممكن نستخدمه لما يكون البيشنت عنده renal failure without adjusting the dose. ليه without adjusting the dose؟ ليه أنا I'm stressing on this point؟ لأنه all dipeptidyl peptidase for inhibitors ممكن يستخدموا في renal patient إنما with adjusting the dose. وياي كلهم بيستخدموا في renal patient إنما with adjusting the dose. Linagliptin without adjusting the dose. Now, side effects and special consideration, okay? Common side effects, URTI, upper respiratory tract infections, including nasopharyngitis, okay? Now, potential يعني may cause, okay, may cause potential, اللي هو risk of acute pancreatitis and increased risk of IBD. This is a potential side effect. Now, one side effect is severe joint pain, okay? Severe joint pain. الناس اللي يستخدموا dipeptidyl peptidase inhibitors may, okay يا جماعة, may, on occasion, okay? On occasion, may, okay? يحصل لهم ايش؟ severe joint pain. ازاي تفتكر هذه المعلومة؟ يا جماعة sitagliptin sits in the joints. Sits in joints. فيعمل البيشنت ايه؟ آلام في المفاصل وياي؟ sitagliptin هذا حلو جدا. تفتكر منه حاجات كتيرة. طيب. وبالتالي by this we conclude the second section on diabetic medications.